تنام. عنا أرزة، زينب، إدمو وبشارة. عنا ال bébé هون عم نخبره قصة. الكلمة اللي بتطلع على الشاشة بتستعملوها بجملة مفيدة. okay، بنمشي بالدور، وشيء انه يبكي ال bébé بتبلشوا تغنوا له Frère Jacques، وبنرجع بنكفي. Okay، attention، 1 2 3، à toi أرزة. أميرة. كان يا ما كان بقديم الزمان، كان في أميرة صغيرة حلوة كتير، شعرها طويل أشقر، وأمها كانت نايمة حدها وعم بتغني لها، وبعدين قالت لها جاية لعندك ساحرة كبيرة كبيرة. بس الأميرة ما سمعت من أمها وراحت على السهرة، لبست ثيابها وبلشت ترقص، وقررت هي وهنيك تتعرف على الأمير لأنه كان كتير كتير عجبها. وقامت هجمت عليه للأمير وبلشت ترقص معه، وقربت بدها تبوسه. Frère Jacques، Frère Jacques، dormez-vous، dormez-vous، sonnez les matines، sonnez les matines، ding dang dong. كوسة. Ding dang dong. قامت بعد ما عملوا هيدي القصة واجا الساحر ورقصوا، اكلوا كوسة، لانه المامي عاملة كوسة محشي، والكوسة كتير منيح. ايه، بس الامير اطلع بالاميرة قال لها شاطرة بالكوسة، بس بتعرفي تعملي مربى اللقطين؟ انا بدي اكل مرطبين مربى اللقطين تاتجوزك. قامت قالت له، هي قالت له لحظة لحظة، خليني أقرب. في ألا في، بس أنا رح خبرك شي تاني. لا لا. Frère Jacques، Frère Jacques، dormez-vous، dormez-vous، sonnez les matines، sonnez les matines، ding dang dong. اسمع اسمع شارع. هن وراجعين من السهرة فلت معهم الجوان كولاس. هلا صارت السيارة تروح شمال يمين شمال يمين شمال يمين، وبلش يدخن الموتور، وهن اثنيناتهم مش فاهمين شو عم بيصير. اخر شيء فاتوا بالعمود، وقفوا وتلفنوا لل mécanicien. اجى ال mécanicien وخطفها، خطفها للساحرة الكبيرة. لا، للساحرة خطفها، مش للأميرة، أنا بالقلب. وقت عرف الملك بشو عم بيصير بعت العسكر تبع المملكة كله حتى يلقط اللي خطفوا الأميرة. بس اللي خطفوا الأميرة كانوا already راحوا كلهم سوا وتخبوا بكهف. هيدا الكهف كان كتير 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 بعيد بالجبل وما حدا بيعرف يوصل عليه. بس بالكهف كان في دب كبير هيك ناصح قدي. Dormez-vous، dormez-vous، sonnez les matines، sonnez les matines، ding dang dong، ding dang dong. قام الأمير بعد ما صار كل هالقصص وأكلوا كوسة وخطفوا الساحرة أو الأميرة، فبده يروح ينقذ الأميرة لأنه أحلى عرس عمله من بعدها. إيه؟ بس الأمير وقت راحوا على البيت هو والأميرة من بعد العرس الكبير الكتير كبير وطبلوا وزمروا ودبكة وزفة وكوكتيل وهيك، فاتوا على الأوضة وقال لها أنا مش gay. وهون الأميرة أكيد. بس هون لا، شوفوا شوفوا شوفوا، بس الأميرة بدل ما تفقع depression قالت له للأمير حزار شو وأنا كمان gay. فصاروا يضحكوا وكثير انبسطوا. قاموا استعانوا بالناطور. حبيبي حبيبي حبيبي، ما بعد ما عملوا له happy ending. زقفة كبيرة لبشارة، لإدمو، لزينب ولأرزي. واللعبة الثانية هي جلسة لوقة.